السلام عليكم. اليوم جبت لكم واحد الدواء نشاركو معاكم ديال السعال ولا كحه ولا الزكام اللي كان عنده التهاب في الحنجره ولا في الصدر ولا المهم انا كينفعنا بزاف في الدار. كنديرو ملي كيجي شهر 11 كنديرو كيبقى عندي حتى ان شاء الله كتخرج الشتاء وكيقضي لي جميع الالتهابات ديال البرد ديال هكا حيت تجيك ديك السعله ولا الكحه القاصحه بزاف. من المره الاولى كديري حيت بغيت نعسي كتجيبي هاد الكرموس اليابسه او التين مع الثومه وزيت البلديه، ثلاثه د العناصر. كديري ديك الثومه كتنقيها وتصاوبيها وتحيد لها داك العريق في الوسط، وكديريها وكتشرحي ديك الثمره ديال التين وكديريها في وسطها وتسدي عليها بحال هكا، تديري واحد الكميه كبيره وكديريها في قرعه بحال هادي. ها هي راه على حد سالا، راه ثالث شهر واحد هذا على حد سالا ليا القرعه مره واحده ما كنعاودهاش، ليله واحده ما كنعاودهاش. سبحان الله العظيم يجيب الله الشفاء. المهم حتى كتعمري القرعه وكتديري لها الزيت البلديه، كتكبي عليها زيت البلديه حتى تعمر مزيان، تغطى هذيك الكرموس او التين الجاف وكتغطيها وتسدي عليها وتخليها كتخليها 15 يوم. المهم صالحه للدواء ان شاء الله بالشفاء. تكون ديك السعله القاصحه ولا هكا السعال الحاد اللي كيكون قاصح شويه وكيكون مؤلم في الصدر ولا في الحنجره كيجيب الله الشفاء، ولا حتى اللوزتين الحلاقم. المهم انا كتقضي لي بواحد الطريقه عجيبه، الا جربتوها ما تندموش، غادي تستافدوا بزاف بزاف وان شاء الله بالشفاء وبالعفو. والسلام عليكم. لا تنساوش تشتركوا معايا في قناه شمس للخياطه والطبخ ودعمونا باللايكات والتعليقات ديالكم كيهموني، واللي جربها وقدات له يعلق في لي كومونتير، واللي ما قداتلوش ما جربهاش اصلا يعلق، اللي عجباتو يعلق واللي ما عجباتوش يعلق. فعلوا الجرس باش يطلع لكم الجديد، دعموني في القناه ديالي راه جديده، وبالشفاء ان شاء الله. راه فعال هذا الدواء مجرب